الملابس الداخليه. لا حول ولا قوة. من المدرسة والطياره. تعلموا الفقراء، تعلموا. مرحبا يا أصدقاء، أتمنى أن تكونوا جيدين، وإن لم تكونوا كذلك سوف تصبحون كذلك. السركيله ديال اليوم غنشوفوا مشاكل كبيرة ما عندهاش الحل. الى حساب لك التعيس الكئيب اللي حياتك ما زويناش، راه غير مازال ما شفتيش بلي اسماء ما رحموهاش. واذا كنتي مقلق وكتقول تفو على حياة، راك غير مازال ما شفتيش بلي اسماء في المطار تمحنات. بكل الاسى والاسف بغيت نقول لكم بلي الشعار ديالنا اليوم عيش وسافر ودور، ولكن وياك ديما بين الناس بلي راك محقور. قبل ما نبدا التسركيله ديال اليوم، like الفيديو، abonner في chaîne يوتيوب باش نوصلوا ل 200 الف follow في اقرب وقت. راه ما بقى والو الاصدقاء، في اقرب وقت راه غيسالي العام مسخيط، خصنا نوصلوا دغيا ولا نمشيو حنا كاع. thank you thank you على التفاعل ديالكم في الفترة الاخيرة. شنو الفترة الاخيره؟ ديما كيتفاعلوا ديما. بقاو مع احسن كومونتيرات اللي كتبات الانامل ديالكم في الفيديو اللي فات. اصدقائي، الضيفه ديالنا اليوم ما غريباش عليكم، الضيفه اللي من نهار حطات رجليها في يوتيوب وهي غير كتبكي وكتشكي، ولكن اليوم الامر مختلف. اسماء سافرات لتركيا وغادينا ندورو معاها. حبيبتنا اسماء كتفكر في les fans ديالها، واليوم احنا واخا غير جالسين في الدار غنمشيو معاها. وحيت هذا السفر هذا غادي يكون ممتع، خصنا نديرو بزاف ديال الفيديوهات غير كيفاش كنجمعوا الباليزه، حيت هذا الشيء راه غادي يفيدنا باش حتى حنايا ملي نبغيو نسافروا نعرفوا كيفاش. غير من العنوان تقدروا تعرفوا بلي فيديو واعر بزاف. بنتي مريضه بزاف، شنو داز عليا في تركيا ما رحموناش. يلا اسماء يلا، شنو داز عليكم؟ حالتها فيها ريحه المرض، ما كتلقاها السخونه تشدها البارده، والمشكلة هذا الاسبوع هذا فيه امتحانات. مشكلة دابا هادي تا دابا ما عرفتش امتى تمرض. دابا علاش مرضتي حتى جاو الامتحانات؟ خليت حتى يدوزو الامتحانات عاد مرضي على راحتك. حتى الدراري الصغار غير كيخربقوا. واخا صراحة راه ما كاين حتى مشكل ملي كتكون كتقرا في مدرسه خاصة، راه واخا تمرض الدنيا هانيه. واش عرفتي المعاناة ديال التلاميذ في العمومي الا مشاو تمرضوا؟ شحال خصك باش تثبت باللي بصح كنتي مريض؟ خاصك القايد والعام ويسنيو ليك ويجي الطبيب براسو يحضر. ومن فوق هادشي كامل غادي يقول لك الاستاذ فين التمارين؟ ها فين التمارين؟ واش حساب لك غير مرتي صافي غتهرب من التمارين؟ دابا العشية قلت لها غتشربي دواك وغتمشي دوزي الامتحان حتى ترجعي. لا متفقين، ديري pause للمرض حتى ترجعي للدار عاد مرضي على راحتك. راه امتحانات هادو واش اللعب؟ الواحد هو اللي واخا يموت في سبيل الامتحان. انا ما عندي العيالات هانت. لا مزيان، انا هادشي اللي كيعجبني، الانسان فاش يسهل عليه الله يجيب العيالات يعاونوه في النظافة ديال المنزل. راه الحياة ديال الاغنياء هي هادي عادي. ها تخمال العطلة، ها التخمال ديال ال congé، ها التخمال ديال المدرسة. واسمع، واش عندك ذاكره الذبابة؟ راه يلاه قلتي العيالات اللي كيديروا الشقة. واش انت عييتي غير حيت كتشوفيهم هما كيشقاو؟ عييت غير حيت كتجيب العيالات. ها تماره، ها العطلة، حسابنا ما عرفت شنو درتي. دابا المشكلة خصني نشوف شنو ندير لهم للغدا. لا راه خصك هو الاول تحيي داك مربط السيارات اللي عندك في الصالون. راه الا ما حيدتيهمش من تما غتلقي شي مول gilet صفر مخشي ليك تما كيطلب 2 دراهم. وانا نقول لك راه ما كتعرفهم ملي كيجيو، غتبقى تلقى مول gilet كيقول لها لا لا الصالون interdit اختي دوري على اليسار. براكي براكي جيت الكوزينة. مزيان. هاد les tableaux يلاه توصلت بهم، شوفوا شحال كيحمقوا. انا ما كرهتش ما توصلتيش بهم كاع، اش كيحمقوا؟ وهما راه كيحمقوا، ولكن كيحمقوا بصح نيت. فيهم واحد ال design يا سلام. هادو فيهم design يا سلام. واش الناس فاش كيديروا الفلوس ما كيبقاش عندهم الذوق كيمشي ليهم؟ هادو راه غا بزاف ديال الميكات كحلين معقودين. ودابا دخلنا عليكم بالله الاصدقاء، واش هذا طابلو زوين؟ هذا زوين. الجزء الثالث ديال الفينوم تغبر عليه شوية تلقاه خرج. الاصدقاء اللي جا هاد الطابلو هذا زوين يكتبها لينا في ال commentaire. باغي تبلوكي؟ إيه، راه باينة شي معقد. الناس راه كيديروا شي طابلويات زوينين فيهم شي ورود ولا طبيعة باش كتحليهم النفسية ديالهم. انت راه عليها ديما كتشكي وكتبكي، راه بسبب دوك الطابلوات. فيما تدخل الدار تلقى الصوار مصبوغين بالكحل، الطابلويات كحلين. نهار تبدليهم يكون خير. البنات نهار زوين، نهار مجبد، نهار درنا فيه بزاف ديال الحوايج، ولكن اهم حاجة ما صورتش. لا ما تقوليهاش. علاش اسماء حرمتينا من الابداعات ديالك؟ كتنسينا حنا les fans ديالك حشومه. واش انت تعيشي حياتك بلا ما تصوري لينا؟ ما كداش، ما جاتش. بقى فيا الحال انا كاع. قديت لبنياتي صراحة ماشي بزاف، قديت لهم هذوك الملابس الداخلية. اسماء راه ملي عقلت عليك اخر مرة قبل 6 سنين وانت كتهضري على الملابس الداخلية ديال بناتك، واش ما تيقتوش حسابكم كنضحكوا؟ كتوضا، المهم كتبدل الملابس الداخلية كاملة. دابا راه الا جا شي واحد بغى يتزوج بشي بنت اسماء بيوتي غادي يقدر يشوف لها حياتها من الاول. غادي يقول لمو الوالدة شوفي انت العامين الاولى، اختي شوفي انت العامين الثانية. الحاج انت حضي غير مع احمد. ال palmarès ديال بناتها كيفاش الشخصية ديالهم. تركبات. حتى الا كانوا فيهم شي عقد نفسية يقدر يعرف من شي فيديو امتى تركبات فيهم. الا غير شي نهار وقعت شي مشادات كلامية بين البنت وماي في واحد الجزء من الثانية مشكل، لا صافي مشات تزويجه، غادي يقولوا ليه والديه هذيك راه مسخوط الوالدين. لدرجة قال لي دي واحد جوج باليزات خاويين. تعلموا الفقراء، تعلموا الناس راه وصلوا لمرحلة ديال كيسافروا بباليزات غير خاويين، كيديها خاوية باش يجيبها عامرة. انت اصلا كدي باليزتك كتبقى تعفط عليها باش تسد، انت نشوفك باينة فيك ما غتجيب والو، ما بقاش ليك اصلا espace فين غتجيب. ياك حنا ديما في بالنا غنمشيو نكسيو البنات، صافي حتى لتما. وتا حنا داكشي اللي قلنا من الصباح وحنا كنتسناوك تسافري، ما بغيتيش حتى انت جالسة غير كتشكي سافري. والله مالك ما عندها جاكيطه. لا حول ولا قوة الا بالله، مالك ما عندهاش جاكيطه؟ وعلاش غتسافر لتركيا وما عندهاش جاكيطه؟ جيب مروان جاكيطه، جيب. انت واخا كبيرة شوية ولكن غتقضي غرض. المهم غير تدوز بها تركيا وتردها لينا، ولا عرفتي شنو، بلا ما تردها لينا عطيها. وجنة ما عندهاش جاكيطه. الله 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 الله، تا جنة مسكينه، واش كتعطيكم خاطركم تنعسوا وجنة ما عندهاش جاكيطه؟ ولكن عندك الزهر، حنا جوج ما غيبقاوش بناتك بلا جاكيطات. مروان جيب ليها الجاكيطه. انت هذا واخا غادي تجي كبيرة شوية ولكن راه قضية غرض. عطيها هاك بالصحة. كنا خرجت شي ثلاثة ديال السكن كبار الله يقبل ديال الشمال. والله يقبل الواحد هو نيت اللي ما يقولش داكشي اللي كيعطي، ماشي خسارة في دوك الناس مساكن اللي وصلتهم الامانة. انا صراحة كيعجبني الانسان اللي فاش كيبغي يصدق ولا يدير شي حاجة ما كيقولش. كبار. صافي راه قلتي كبار عرفنا. وديال الشمال حوايج نقيين وجداد. وصافي راه قلتي نقي صافي درتيهم كاع. انت تعلمي منها، حنا عطيناك جوج جاكيطات وما قلنا حتى واحد. حين ترى نهار الخميس من المدرسة للطياره. شوف السفر كيفاش داير من المدرسة للطياره. وتبارك الله لا يحرمنا حتى حنا من هذه الحياة. انت اخر مرة والديك جاو هزوك من المدرسة وداوك فين مشيتي كاع؟ غالبا كيكونوا غيديوك لشي عرس بالسبت بالعشيه، ولا كيقولوا لك يلاه غنديوك للبلاد. لا ماشي شي بلاد اخرى، البلاد. حيت دابا هذا المفهوم ديال البلاد في البلاد راه واحد المفهوم عميق، غير من السمية ديالها باينة ما كايناش الرفاهية. ندي لهم حتى هاد الجواكت هادو عند سلمى، عند مالك وجنه وسلمى. واو ياك يلاه قلتي بلادك ما عندهمش الجاكيطات وحنا بقيتي فينا وتعاطفنا معاك. علاش كتكذبي علينا اسماء؟ علاش ياك حنا صرفنا فيك غير خير؟ لا ردي لي الجاكيطه ديالي، نصبتي علينا. راه والله لابساتها بالله، راه الاخرى بسالات. حنا اللي يجي يقول لك ما عندوش الجاكيطات راه قلتها لكم، راه عندها ذاكره السمكة، تسناوها غير تهضر واحد شوية وغترجع في هضرتها. فيديوهاتها كلهم ثغرات، يعني ما عمر بناتي نهائيا ما خرجوا خارج المغرب. الله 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 الله، بنات اسماء بيوتي ما عمرهم خرجوا من المغرب. واش ما في خباركش اسماء بلي اصلا النسبة الكبيرة في المغرب هي اللي عمرها خرجت منه؟ واش ما فراسكش بلي بناتك خصهم يكونوا من الحامدين الشاكرين حيت هما محظوظات؟ واش انتي فاش كنتي قد بناتك خرجتي برا المغرب؟ انا ما عرفتش كتجيني بحال عايشه في شي عالم موازي منفصل على الواقع. موعدهم باش نديهم ان شاء الله لديزني الا كتب يا ربي فرنسا. شوف تبارك الله الاغنياء باش كيوعدوا ولادهم، وعدوهم بديزني، غادي ديهم لديزني في فرنسا. هادي راه بنتها قليله خصها تجيب 20، ماشي بحال واحد مسكين دينو للبلاد الا ما جابش غير شي تفليقه في راسو هذاك هو الفضل. اصلا البلاد و 17 راه ما جاياش. هادشي الله يجعلك ما تخرجيو من الجريدة ولا غير الغابة وتدي كيكة. تديو من ديزني والناس يديو كيكة في الغابة، ما حشمتيش كيكة. ما من حقكش تورينا فين دي ولادنا، غتديهم ديزني وغتسكتي. ما من حقش واحد غادي يسافر وغيدي ولادو برا المغرب يورينا شنو نديرو حنا هنا. كيكة كوليها انت وبناتك في المطار، وتدي معاك بابا ديال اتاي ولا الطيرموس القهوة، راه ذكريات وليداتك زوينين. الطيرموس بغيت كانت تكوني غادي لاحسن مناسبة ولابسه احسن لبسه، ويتخوى عليك وتلقاي كاع مصبانات سادين، وتمشي تبغي تلبسي لبسه اخرى وتلقيهم نساو ليك الباليزه باش تعلمي كيفاش كيكو براد وطيرموس في الغابة. واش حنا والدين الاولاد ولا الحلال نديهم للغابه؟ دابا هي اسماء راه يمكن ليها تدعي مع الفانزات ديالها وتقول لهم الله يسهل عليكم حتى نتوما ان شاء الله ديو ولادكم وتسافروا، ولكن لا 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 لا، هي خصها هي اللي ديما تسافر وتبقى راكبه الطيارات والناس يبقاو ديما في الغابة. حاولت نركز ونتبع معاها كما غير مرة واحدة تقول الله يسهل عليكم بحالي والو، حيت كاين واحد النوع الاصدقاء كيبغي ديما يبقى يطلع عليك من الفوق. دابا مثلا نتوما كتفرجوا فينا نقدر ندعي معاكم ونقول لكم الله يسهل عليكم حتى نتوما ديروا شي كرسي بحالنا. بلاتي كيفاش بحالنا؟ دايما مع راسك راه ما عندكش كرسي، ما فيش احساس. صعيب انت صعيب كدعي معاهم وانت ما عندكش. دابا الناس راه غير ما كيبغيوش يفهموا هاد القضية، فاش كيجي ينصحك واحد بحالك بحالو كتقبلها، اما باش يجي واحد لاباس عليه ويبغي يوريك كيفاش تعيش الفقر ديالك ما جاتش. واش انت غني وباغي توريني كيفاش نعيش فقري؟ منين انت تبارك الله عليك مولف بهاد الشيء الفقر وكتعرف تعيشو، اجي نتبادلو، انا نعيش الغنى ديالك وانت عيش الفقر ديالي، مع انت كتعرف تخرج السعادة من الفقر. كيكة طيرموس. لا ولكن اسمح لي ما تقولش هي كيكة، كيكة. نجلسو هنا نسينو احمد، حتى حنا غادي نسينو معاك، ما عندنا ما يدار. حتى الناس كلشي مريض. شوفوا بناتي. كلشي مريض عيان، انا antibiotique. شكا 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 شكا، الا ما شكات وبكات توقع عليها شي حاجه. زعما راه واخا مسافرين في الطيارة ولكن راه مراض. حنا واخا كنسافروا كنتمتعوا بوقتنا وفلوسنا، ولكن المناعة عندنا على قد الحال، راه دغيا كتشد فينا العين الاصدقاء. كتنفع. شنو في cartable ديالك؟ فيها الادوات، فيها الكتوبه باش تحفظ. افشل فكرة ومخطط في التاريخ. كيهزوك والديك كيسافروا بك وكيقولوا لك دي الدفاتر باش تحفظ، كتصدق ما انت مستمتع بالسفر ما انت حافظ، كون خلاوك غير جالس في الدار بخير. شوف كون شجاع في القرار ديالك، اختار يا تبقى وتحفظ يا تسافر الدور. البلاصة شنو سميتها احمد؟ زعما راه احمد déjà جا هنا. اسماء ما كتشوف ال GPS، ChatGPT ديالها هو احمد. بقى يقول لي احمد لا فيك الوسواس. حاجة صبغ لي احمد شعري، احمد حلف عليا قال لي مشيت مع احمد. عقلتي احمد؟ هو احمد قال لي احمد سخف. عرفتوا هاد الشخصية ديال احمد كتعاود بزاف ديال العائلات. هاد احمد هو فاش كيكونوا مجمعين العيالات مع بعضياتهم كتسمع وحده كتقول الاخرى انا ديالي، حيت هاد احمد ديما كيكون ديال شي وحده. ما عمرك غتلقى شي احمد célibataire، كيتزادوا مزوجين. انا راه عارف دابا السؤال اللي كيدور لكم في بالكم هو فينا هو السفر. راه اسماء كانت صريحه، هما غاديين اصلا لتركيا غير باش يتقداو. من نهار حطوا رجليهم في تركيا هما كيدوروا من محل لمحل. لا les marques واعرين، ما صورت Louis Vuitton كانت Rolex. كان Dolce Gabbana. هاد المرض ديال les marques راه للاسف كيتورث من جيل لجيل. كتلقى الاب مريض ب les marques، الام مريضه ب les marques، حتى ولادهم كيطلعوا بحالهم. راه معروفة هاد القضية، الاذكياء اخترعوا les marques باش يقلبوا الاغنياء ولكن تيقوها الفقراء. هذا كما قال لي احمد معروف. وراه احمد براسو ما عرفكش علاش كتسوليه. راه والله الا عييتونا كاع واش تعداو عليكم هنا ما كاينينش الحوايج. ووريونا شوية تركيا، البنايات، المعمار. صراحة احمد ديوبهم واعر واعر الصراحه. هانتوما شفتوا الديوب ديالهم. واو المعمار، شنو المميز في هادشي؟ راه كاين هادشي، ما كتسافروش واقيلا داخل البلد. قولوا ما شفتيش كازا، تطوان فيها بحالها. عصبتني تركيا مصوره بناية. شوفوا انا تنهضر معكم يعني بكل صراحة والله العظيم. وييت انا داكشي اللي قالت ملي وصلتي كاع معنا الملابس الداخلية لبناتك راه ماشي غير الصراحة. شي بعدا مع الوليدات ما شاء الله، حنا خمسة بينا اقسم بالله لك يوميا تقريبا احمد الصرف عنده 8000 درهم 10000 درهم يوميا. 10000 درهم في النهار. راكم غير خمسة، جوج كبار وثلاثة صغار. بغيت نحللها ونعرف شنو كديروا كاع بها ما لقيتش. انا لقيت واحد تفسير، هو بغات تقول المتابعات ديالها والله الا حلمتو تجيو لتركيا، راه 10000 درهم راه طلع بها voyage كامل. ودابا يقدر نكونوا غالطين، شرحي لينا. بين ماكلتهم وال transport وتقضى ليهم. والله واخا تبقاو شادين الطاكسيات من الصباح حتى الليل aller-retour aller-retour ما غاديش تخسروا 10000 درهم. شتي تكريو طاكسي بالشيفور ديالها وتبقاو تصرفوه مرة مرة وما يتقامش ب 10000 درهم. في كل barrage يشدكم بوليسي وما غاديش تخسروا هاد الثمن. تبغيو كاع تصعدوا الامور تقولي لحمد يصرفق شي بوليسي ويدخلوه للحبس ويخلص غرامة وما تقامش ب 10000 درهم. زيدي انت ضربي معاه البوليسي وغتخلصي كفالة وما غتوصلوش 10000 درهم. وعيقتو واش حسابكم بلا معمرو سافر؟ تبارك الله حنا خمسة والله العظيم زعما. انا تنقول لكم budget ديال يوميا شحال خصك تخسر. ال budget يوميا كتوكلو تكنه عسكرية. راكم ما دايرينش معسكر ديال المنتخب الوطني. خمسة. راني كيبان لي اسماء محال واش عارفه شنو هو ال budget. ال budget اسماء كنحسبوا الثمن ديال الطائرة وديال المبيت وديال الاكل وديال تنقلات شي طاكسيات ولا حافلات. اما باش انت تمشي les malls وتشري les marques وتحسبيهم في ال budget لا. بحال قلتي تفرتي انت وشي ربعه ديال صحابك 1000 درهم الواحد وشي واحد بغى يشري تفاحة وحسبها عليكم. لا انا بناتي كيرتاحوا في السفر ديال الصيف، اوتيل فيه la piscine. دابا معذبين. اسماء فاش كتبغي تعذب بناتها كديهم لتركيا. مشاكل ديال الاغنياء، الغنى الفاحش. احمد كيقلب على les capuches واخا ظهرو قتلو ظهرو. انا راه وليت كنحسب هاد احمد هذا من العائلة، واحمد اجي تغداجي. فاش ما كتلقى ما تقول في الفيديو ما كتبغيش تساليه كتقول احمد، كيبقى لها السكريبت خاوي. احمد بناتي كيف العادة راكم عارفين ما كياكلوا والو من غير بيتزا. الله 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 الله، واش بنات اسماء بيوتي كياكلوا غير بيتزا وما كيضركمش خاطركم؟ واش كتعطيكم خاطركم توكلوا وليداتكم القطنيات ولادها كياكلوا البيتزا؟ واش انت كتفطر باتاي وزيت العود وهي كتاكل مسكينه غير بيتزا طيبة على العود؟ شهاد الظلم وشهاد الانسانية اللي ما بقاتش في العالم. اسماء والله تا عايشه في شي عالم اخر. اسماء اش تحسبك حنا كناكلوا؟ ما كيبقاو يبغيو ياكلوا والو، حيت في دارهم مولفين الفريت بالبيض. الفريت بالبيض زعما الرفاهية. اصلا شنو هي هاد الاكلة هادي تاع الفريت بالبيض؟ هذا راه الالحاد المطبخي، هذا راه زينة المقادير. ما عرفتش علاش ديما كيجيني في بالي بلي الناس محدهم كيبداو يديروا فلوس كيبداو يتسطاو. هما ما بغاوش ياكلوا بحال الناس البيض الفريت، لا البيض والفريت. تقلي البيض وتقلي الفريت وتقليهم بجوج تقلي السم. ولكن بصح واش كتاكلوا هادشي؟ راه متاكد هادشي جابتوها شي مطبخ جزائري. حبابي الجزائريين حنا عارفين هاد الاكلة هادي ديالكم، والله ما تناقشوا معاكم فيها. اي خذوها خذوها. والله الا جلسنا في الارض. الماء. جلسنا في الارض عيينا. نشرب الماء. انا نعطيك الماما، هزه معايا. واش هذا وقت الشريب هذا؟ بنتي يا بنتي، الله يرضي عليك، حيدي الاتساع، خلي ماماك تشكي علينا. اسمع، عندك تعطي لبنتك تشرب قبل ما تسالي الفيديو. اذا احبابي، من بعد سلسلة ديال الفيديوهات اللي دارت لنا اسماء في هذا السفر اللي ما ممتعش، واخيرا سالت الرحلة ديالها بالفرح والنشاط والسرور. داكشي علاش صورات لينا فيديو دارت فيه عنوان واعر بزاف: عييت وبغيت نرجع، مشات علينا الطيارة ونعسنا في المطار. انت راه يمشي عليك حمد وما تمشيش عليك الطياره. المهم هي ضروري خصها تعيش الدراما في حياتها. شنو هي دابا؟ نتوما يحسبكم مشات عليها الطياره. وقع واحد ال retard للطياره، كنا غادي نركبوا مع 6، صدقنا دابا ما غاديش نركبوا حتى 10. صافي، عوض يركبوا مع 6 ولاو غير يركبوا مع 10. اسماء هادشي دارت فيه 42 دقيقة باش تقولوا. شوفي، غنديروا معاك واحد ال plan، غنزيدو نكملوا الفيديو ولكن ما تقوليش احمد. تنشوفوا شي بلاصة هنايا احمد. لا لا، حنا اللي نشوفوا شي بلاصة اخرى. حتى هنا اصدقاء كتكون سالات السركيله ديال اليوم، وعرفتكم ما نسيتوش like العفاريت. ياك ما نسيتيها؟ نسيتيهاش؟ الا وصلتي حتى لهاد البلاصة من الفيديو، خلي معاك في commentaire ديكتاتور. السؤال ديالنا لكم اليوم: شنو كيبان لكم في الناس اللي كيعيشوا حياتهم مزيان وكيجيو ينشروا على الاخرين الطاقة السلبيه؟ غادي نبغيو نقراو les commentaires ديالكم. حتى هنا غادي نقولوا لكم تهلاو. وانا بقات فيا صراحه، ما عندهاش الجاكيطه، قطعت ليا في قلبي. شنو ولا الجاكيط؟ يلا.